بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في الدرس ديال لا ديريفابيليتي، وغنكملو في لا ديريفابيليتي اون ان بوين. غير دابا غنديرو لا ديريفابيليتي دون فونكسيون ديفيني بار بارتي، فغنحسبو لا ديريفابيليتي ا دروات ولا ديريفابيليتي ا غوش. هادشي باش يختلف هذا الفيديو على الفيديو السابق اللي درنا فيه لا ديريفابيليتي اون ان بوين. اذا الدالة اف دو اكس معرفة بجزئين. الجزء الأول إكس كاري بلس إكس إذا كان الإكس أصغر من أو يساوي واحد، والجزء الثاني لا غاسين ديال إكس بلس 3 إذا كان الإكس سوبيريور أ 1. فهنا خصك تحسب لا ديريفابيليتي أ غوش يعني أصغر من واحد، و أ دغوات يعني أكبر من واحد. إذا غنحسبو جوج ديال لي ليميت. الليميت الأولى ليميت لوغسكو إكس طون فيغ 1 موان يعني أ غوش ديال إف دو إكس موان إف دو 1 sur x moins 1 est égal limite lorsque x tend vers 1 moins ديال f de x. 1 moins يعني à gauche يعني صغر من واحد، يعني غنخدم بالجزء الفوقاني لابارتي الفوقانية x كاري بلس x moins f de 1. alors f de 1 غنجي نحسبها هنا الفوق بوحدها. f de 1 كتساوي فين غنعوض فين داخل الان، لان الواحد داخل هنا ويكال ها فين داخل. اذا غنعوض هنا واحد او كاري بليس واحد هي 2. اذا هنا موان 2 سور اكس موان 1 ايت ايكال. الوغ خصني نعمل باكس ناقص واحد. اكس ناقص واحد هو باين ليا لتحت، خصني نبينو الفوق. اذا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 1 موان ديال هنا قلنا غنديرو اكس موان زان، وغنقول فاش غنضرب اكس موان زان باش نحصل على هادي. فاكس غنضربو في اكس باش نحصل على اكس كاري، فغنكتب هنا اكس موان زان فاش غنضربو باش نحصل على موان 2 بلس 2. اذا هنا غندير بلس 2 على اكس موان زان. الوغ الا نشرتي هادي راك غطيح في هادي، راه التكنيك تكلمت عليها من قبل. اذا انا نختزل باكس موان زان مع اكس موان زان، غتبقى لي ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 1 موان ديال اكس بلس 2 اللي غتعطيني 3. إلا عوضنا إكس بواحد، واحد زائد جوج هي 3. دونك اف اي ديريفابل à gauche de 1 et f prime ديال 1 est égal à 3. غير هنا كنزيد واحد الجي لأن حسبنا الليميت à gauche، حسبنا الديريفابيليتي اغوش، فكنزيد الجي باش نوضح بان هذه هذا لو نومبر ديريفي غير اغوش، العدد المشتق على اليسار. ونعاودو نفس الخدمه غير دابا على اليمين. اذا ليميت لما اكس يؤول الى واحد زائد ديال اف دو اكس موان اف دو 1 على اكس موان 1. وغنعوض دابا بالداله التحتانيه. اذا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 1 بلس ديال غاسين ديال اكس بلس 3 موان اف دو 1 ديجا حسبناه عطانا 2 سور اكس موان زان، وهنا عندي لا غاسين. فباش نتخلص من الشكل غير محدد خصني نضرب في الكونجوغي. اذا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 1 بلس ديال غاسين ديال اكس بلس 3 موان 2 ملتيبليي في غاسين ديال اكس بلس 3 بلس 2. فوالا ميم شوز لتحت اكس موان زان مضروب في غاسين ديال x plus 3 plus 2 est égal limite lorsque x tend vers 1 plus الفوق identité remarquable هذا au carré هي x plus 3 moins 2 au carré هي moins 4 sur x moins 1 facteur racine ديال x plus 3 plus 2 égale limite lorsque x tend vers 1 plus ديال x plus 3 moins 4 3 moins 4 هي moins 1. دونك غتعطيني x moins 1 الفوق والتحت x moins 1 فاكتور الغاسين ديال x plus 3 plus 2. نختزل x moins 1 مع x moins 1 égal فغيبقى ليا ليميت lorsque x tend vers 1 plus الفوق ما بقى ليا والو، هي بقى ليا واحد، والتحت غيبقى ليا هذا غاسين ديال x plus 3 plus 2. ونعوض دابا لأن يتخلص من الشكل غير محدد. إلا عوضنا بواحد هنا
racine de 1 plus 3 il y a 4. Racine de 4 il y a 2. Il donne 2 plus 2 il y a 4. Il y a 1 sur 4. Donc, le synthèse f est dérivable à droite de 1 et f' à droite de 1 est égal à 1 sur 4. إذا لقينا la fonction dérivable à gauche ولقينا la fonction dérivable à droite. دابا السؤال واش la fonction est dérivable en 1 لا. Alors هنا et puisque f' à gauche de 1 différent de f' à droite de 1, donc f n'est pas dérivable en 1. دالة غير قابلة للاشتقاق في واحد. علاش؟ لأن العدد المشتق على اليسار ما كيساويش العدد المشتق على اليمين. باش تكون ديريفابل في لو بوان 1 خص تكون لا ديريفي ا غوش كتساوي لا ديريفي ا دروات، وهذا الشيء ما كاينش في ليكزومبل ديالنا. هاكا نكونو سالينا ليكزومبل الأول وندوزو ليكزومبل الثاني. دونك نمرضو ليكزومبل الثاني. اول حاجه غندير هنا غنحسب ليماج ديال موان 1. بما انني باغي ندوز لا ديريفابيليتي اون موان 1 فغنحسبو ليماج ديال موان 1 اف دو موان 1. وفين غنعوض؟ في الفوقانيه ولا في التحتانيه؟ في التحتانيه، لان فين كاين ويغال. ها فين داخل موان 1؟ موان 1 انا ما داخلش. اذا 2 سور موان 1 بلس 2 اللي هي 2 سور 2 موان 1 هي 1 اللي غتعطينا 2. اذا ليماج دو موان 1 سي 2. نحسبو دابا la dérivabilité à gauche, et il limite lorsque x tend vers moins 1 à gauche. Diel f de x moins f de moins 1 sur x moins moins 1 est égal à limite lorsque x tend vers moins 1 à gauche, on a à gauche il y a x carré plus 1. Moins f de moins 1 il y a moins 2. De moins 2 sur x moins moins 1, il y a x plus 1 égale limite lorsque x tend vers moins 1 à gauche, le fort x carré arrivera ou 1 moins 2, il y a moins 1 sur x plus 1. Alors on a dit ما بقى توقف وتقول باش خصني نختزل شنو خصو يتحيد ليا من الفوق والتحت. x moins moins 1 هي x plus 1. x plus 1 باينه هنا خصها تبان ليا الفوق. الوغ هذيك اللي الفوق ايدونتيتي ريماركابل غنفاكتوريزيوها. دونك هي x moins 1 فاكتور x plus 1 sur x plus 1. ونختزل x plus 1 مع x plus 1 فغتبقى ليا limite lorsque x tend vers moins 1 à gauche ديال x moins 1 et je remplace avec moins 1 moins 1 هي moins 2. إذن السنتاج هنايا f est dérivable à gauche de moins 1 et f' à gauche de moins 1 est égal à moins 2. De la même chose d'abord à droite. Il y a limite lorsque x tend vers moins 1 à droite, diel f de x moins f de moins 1 sur x moins moins 1 est égal à limite lorsque x tend vers moins 1 à droite, diel f de x, il y a la partie de 2 sur x plus 2 moins f de moins 1 la voie 2 sur x moins moins 1 et x plus 1 égale limite lorsque x tend vers moins 1 plus et je vais mettre au même dénominateur les voies x plus 2 x plus 1 alors x plus 2 on a qu'un x plus 2 il y a 2 ما غتغيرش 2 moins هاد 2 غتضاف هادو اذا 2 في x il y a moins 2x moins 2 plus 2 il y a moins 4 égale limite
lorsque x tend vers moins 1 plus. Alors, هذا غيتصرف هذا في الدينوميناتور. لأن ça تولي x plus 1 facteur x plus 2. الفوق moins 2x 2 moins 4 هي moins 2. وكيبان لي نقدر نعمل الفوق ب moins 2. إذا x tend vers moins 1 plus الفوق moins 2 facteur x plus 1 والتحت x plus 1 x plus 2. غتمشي x plus 1 مع x plus 1 غتبقى ليا limite lorsque x tend vers moins 1 plus الفوق بقات ليا moins 2 والتحت بقات ليا x plus 2. Je peux remplacer بما انني اختزلت ب x moins اللي هي x plus 1 فصافي هاد الفورم انديتيرميني مشات بحالها. بامكاني نعوض دابا. الا عوضت هنا ب moins 1 2 moins 1 هي 1 دونك moins 2 sur 1 اللي هي moins 2. اذا الاستنتاج f est dérivable à droite de moins 1 et f' à droite de moins 1 كيساوي moins 2. والملاحظة هنا بخلاف المثال السابق خرجت ليا لو نومبر ديريفي ا دروات كيخالف لو نومبر ديريفي ا غوش. هنا خرجوا ليا متساويين. إذا الاستنتاج أن لا فونكسيون اي ديريفابل اون moins 1. إذا هذا هو الاستنتاج. puisque f' à droite de moins 1 كتساوي f' à gauche de moins 1, alors f est dérivable en moins 1. إذا كانت من هاد لي دوز اكزومبل يكونوا واضحين ونشوفكم إن شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله.